يا حمدان يا احمد اسرع شوية يا اخي، المشي لندن كان وصل. حصل عليك النبي طلعت روحنا دي يا اخي، اسكت يا اخي. اسكت ليش ناظر انا كرعاي ديل انت قايلين بلاستيك ما او نشفى ذاتن يا اخي. حصل انا ماشي باخر سرعة. دي اخر سرعة عليك؟ ايوه. كان عارفك كده كان جيت اجكه. ايوه جاي يا اخي، ما قلنا جاي. ايوه اصبر اصبر اصبر. سلام عليكم. سلام. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك. كيف حالك؟ الله يبارك فيك. الله يبارك كيف الحال؟ سلام الله يخليك. الله يبارك فيك. تفضل يا الله يسلمك. الحمد لله. تفضل يا اخوان، تفضل. ايوه تفضل. كيف حالك؟ تفضل. ان شاء الله طيبين. والله كويسين. اهلا. كيف حالك هذا؟ سلامات. الله يسلمك. طيب. الله يديك العافية. الله يسلمك. الله يبارك فيك. الله وياك ولا وياك. الله يسلمك. السلام عليكم. كيف الحال؟ يلا تمام. دوام الإبداع. سجن خشمي المات منو؟ ما في زول مات هذول، قولي بسم الله. والله الاستاذ مما سمعناه وك نزلوك المعاش قلنا الا نجي نكفر لك.